ماذا تقول؟ يجب أن نتخلص منه، لكنه قرار قاس جدا يا عزيزي. إنه أمر لا بد منه. يجب أن أطلق النار على سلطون غدا. هل تفهمين؟ إنه لم يعد نافعا أبدا، لكنه عمل لدينا بجد لفترة طويلة يا عزيزي. فلندعه يعيش إلى أن يحين أجله. ما رأيك؟ أرجوك افهمي، أنت لم تري فمه أبدا. لقد سقطت جميع أسنانه. نعم، أترين ذلك؟ يا إلهي، علي أن أغادر هذا المكان وأنضم إلى من بعد الأذن ترى أسناني.